المنطقة دلوقتي في تصعيد كبير جدا بين الحوثيين وأمريكا. ترامب قالها بوضوح إن أي هجوم جديد من الحوثيين هيعتبر هجوم من إيران، يعني هيتحملوا المسؤولية كاملة. أمريكا مش هترد على الحوثيين بس، دي هترد على إيران كمان، يعني ده معناه تصعيد خطير جدا، خاصة بعد ما بدأت أمريكا تحرك قاذفات بي 52 اللي قادرة إنها تحمل قنابل نووية من قواعدها في اتجاه الشرق الأوسط. الكلام ده معناه إن الوضع رايح لمرحلة تصعيد جديدة ومفيش زيها قبل كده. ترامب عايز يبين إنه رئيس مختلف، وطريقة تعامله مع الأزمات بتبين كده. تفاصيل خطيرة جدا. قبل ما اكشفها لك ونبدأ الحلقة، انزل بسرعة بالاشتراك في القناة وتعالى نحكي القصة من الأول. الطريقة اللي أمريكا بتتعامل بيها مع الحوثيين دلوقتي مختلفة عن إدارة بايدن. ترامب قرر يتعامل مع الحوثيين بشكل هجومي. يعني إيه؟ يعني ضربوا قبل ما الحوثيين يضربوا، ضربة استباقية. دي حاجة ما كانتش بتحصل قبل كده. خليني أقول لك إن الهجمات اللي شنتها أمريكا كانت دقيقة جدا، يعني مش ضربات عشوائية زي ما كان بيحصل قبل كده. أمريكا هدفها دلوقتي هو ضرب القيادات الحوثية بشكل مباشر، زي ما شفنا مع قتل قادة حوثيين في الفترة الأخيرة. ترامب هو مش بس بيهاجم الحوثيين، لكن كمان بيضغط على إيران بشكل مباشر. بعد ما أمريكا ضربت الحوثيين، إيران حاولت تنكر أي علاقة مباشرة بالهجمات دي، لكن أمريكا مش هتكتفي بالتهديد، هتستهدف الأصول الإيرانية في اليمن، زي السفينة الإيرانية بشاد اللي بتستخدم للتجسس، ممكن تتضرب قريب. ده غير كمان سفن تانية تابعة للحرس الثوري الإيراني. ترامب بيحمل إيران المسؤولية عن الهجمات الحوثية ضد السفن الأمريكية، وده بيزيد من تعقيد الأمور في المنطقة. إيران دلوقتي هي في موقف صعب جدا. أمريكا مش بس بتضرب الحوثيين، لكن كمان بتحمل إيران المسؤولية. فإيران قدامها اختيارين، يا إما تتفاوض مع أمريكا أو تدخل في حرب مفتوحة. من الناحية العسكرية خليني أقول لك إن أمريكا ضربت عدد من القيادات الحوثية في عمليات دقيقة، لكن رغم كده الحوثيين مش هيرتاحوا، وبيعلنوا انهم هاجموا USS هاري ترومان مرتين في 24 ساعة. الهجمات دي بتبين انهم بيصعدوا الهجمات على امريكا. مع زيادة الهجمات دي امريكا هترد بشكل اكبر. ترامب بيبني استراتيجيته على الضغط على ايران من خلال استهداف وصولها في اليمن. الموضوع مش مقتصر على أمريكا وإيران بس، لأن في دول تانية كتير زي روسيا والصين ليهم دور في الموضوع ده. الصين بتعتبر إيران حليف مهم ليها، وخصوصا في موضوع النفط. فالصين بتستورد حوالي 15% من نفطها من إيران، فلو إيران اتضربت ده هيأثر بشكل كبير على الاقتصاد الصيني. الصين بتحاول تدخل نفسها في أي مفاوضات نووية مع إيران عشان تحافظ على مصالحها. الملف ده عايز أقول لك إن هو مش هيخلص بسهولة. لو التصعيد استمر هتشوف تدخلات أكبر من دول زي إسرائيل وروسيا. إسرائيل هتتدخل لو ضربت أمريكا أي هدف إيراني مباشر، لأنهم شايفين إن إيران تهديد ليهم. أما روسيا فهي مش متحمسة للمفاوضات بين أمريكا وإيران دلوقتي، لأنها مش قادرة تتحمل أثر صراع جديد، خصوصا بعد الحرب في أوكرانيا. ترامب دلوقتي في وضع صعب جدا بعد الهجوم الأخير اللي عمله الحوثيين على السفن الأمريكية في البحر الأحمر ومضيق باب المندب. الهجوم ده خلى الوضع مش بس صعب عسكريا، لكن كمان زاد من الضغوط السياسية عليه، وده ليه أسباب. لأن لو بصيت هتلاقي إن السفن دي مش مجرد وسائل نقل عادية، دي سفن استراتيجية ليها دور كبير جدا في حماية المصالح الأمريكية في المنطقة، وده بيخلي إن أي تصعيد في المنطقة بيهدد المصالح دي بشكل مباشر. الأزمة مش بس في الهجوم نفسه، لكن كمان في التأثير اللي هيسببه على قدرة أمريكا في التعاون مع الجماعات المسلحة زي الحوثيين. أمريكا كانت من أول الدول على فكرة اللي دعمت التحالف العربي ضد الحوثيين، بس الوضع في اليمن مش سهل. الحوثيين سيطروا على مناطق استراتيجية، وخصوصا على مضيق باب المندب اللي هو واحد من أهم الممرات البحرية في العالم، وبالتالي أي هجوم على المنطقة دي بيأثر على التجارة العالمية بشكل مباشر. صحيفة وول ستريت جورنال نشرت تقرير بيقول إن أمريكا في السنتين اللي فاتوا استخدمت ذخيرة ضخمة ضد الحوثيين بمعدل مش طبيعي. البحرية الأمريكية استخدمت صواريخ كانت ممكن تفضل تستخدمها على مدى 30 سنة، والسبب هو الهجمات المكثفة اللي تعرضت ليها السفن الأمريكية في المنطقة دي. الهجمات كانت صواريخ كروز وطائرات مسيرة، وده نوع من الهجمات اللي تعتبر صعبة جدا على الدفاعات التقليدية.
نتيجة لكده الذخيرة الأمريكية بدأت تخلص بسرعة، وده بيخليهم في موقف صعب. عايز أقول لك إن اللي واجع ترامب بقى أكتر إن تكلفة الصواريخ دي كمان مش بسيطة. البحرية الأمريكية كانت مضطرة لاستخدام صواريخ دفاع جوي بحرية زي SM-3 و SM-2، واللي هي تكلفة الواحد منهم بتتراوح بين 12 مليون دولار و23 مليون دولار. ده عبء مالي ضخم جدا على الولايات المتحدة، خصوصا مع العدد الكبير من الصواريخ اللي تم استخدامها. دول استخدموا أكتر من 700 صاروخ. يعني أي أزمة جديدة هتحط أمريكا في موقف عسكري صعب جدا، لأن إعادة ملء المخزون ده هياخد وقت طويل وكمان فلوس كتير. ومن ناحية تانية قدرة أمريكا على الرد على الحوثيين مش كبيرة. السفن الأمريكية في بعض الحالات كانت مضطرة للاعتماد على الدفاعات الأساسية زي صواريخ الدفاع الجوي اللي ليها مدى قصير، وهي مش دايما بتكون فعالة ضد الهجمات القريبة. الطائرات المسيرة من الحوثيين كمان، خصوصا اللي فيها كاميرات عالية الدقة، خلت الرد الأمريكي محدود حتى مع وجود التكنولوجيا الحديثة. ترامب حاول يحول الموضوع لأزمة مع إيران، لأن أنت عارف يعني أن إيران هي بتعتبر من أكبر الداعمين للحوثيين، فبالتالي هي بقت هدف رئيسي لترامب برضه في محاولاته لتغيير موازين القوى في اليمن. رغم ان ايران بتدعم الحوثيين الا انها دايما بتنكر انها المسؤولة عن الهجمات ضد السفن الامريكية، وده بيصعب الموقف اكتر. بعض التقارير بتقول ان ايران بتزود الحوثيين بالاسلحة والمعلومات الاستخباراتية، وده بيزيد من تعقيد الامور اكتر. ترامب حاول يضغط على ايران بطرق مختلفة، سواء بالتهديدات العسكرية او من خلال التفاوض، لكن لحد دلوقتي الأزمة في اليمن أثبتت إنها أكبر مما كان متوقع. نفس السيناريو حصل مع كوريا الشمالية لما كان بيهدد باستخدام القوة، لكن في الآخر اضطر إنه يفاوض. الإدارة الأمريكية كانت بتحاول تضغط على إيران بعد انسحاب ترامب من الاتفاق النووي في 2018 لو تفتكروا، لكن مفيش نتائج ملموسة لحد دلوقتي. اللي بيصعب الموضوع اكتر هو الوضع الايراني في اليمن. امريكا كانت عايزه تضعف ايران في المنطقه بعد الانسحاب من الاتفاق النووي، لكن الهجمات الاخيره من الحوثيين على السفن الامريكيه بتقول لك ان ايران رغم انها مش مسؤوله عن الهجمات بشكل مباشر، لكن ليها تاثير كبير على الاحداث في المنطقه. كمان ترامب عنده مشاكل داخليه، في تساؤلات عن فعاليه استراتيجياته العسكريه في المنطقه. لو استمر في السياسات دي هيواجه انتقادات جامده من حلفائه، خصوصا في الحزب الجمهوري. على مستوى العمليات العسكرية ما حققتش أهدافها وزادت التكاليف بشكل كبير. وخلينا أقول لك إن الوضع في اليمن مش سهل. ترامب عارف إن المعركة ضد الحوثيين مش هتحل بالقوة بس، لازم يكون في حلول سياسية يشترك فيها كل الأطراف الإقليمية والدولية، خصوصا مع وجود دعم كبير من دول زي إيران وروسيا. ده غير إن الوضع في الشرق الأوسط دلوقتي في حالة من التصعيد الشديد جدا، خصوصا بعد ما إيران بتحاول تعزز نفوذها في المنطقة بشكل مستمر، وده بيزود الضغوط على الدول الأخرى. إيران بتحاول تحرك أسلحتها في كل مكان، من سوريا للبنان ولحد اليمن. في سوريا إيران بتستخدم حزب الله وغيره من الفصائل المسلحة لتنفيذ سياستها العسكرية والاستراتيجية. في لبنان بقى إيران ليها دور كبير جدا في دعم حزب الله اللي هو اللاعب الرئيسي في المنطقة. ولما نيجي للحوثيين في اليمن، إيران بتعتبرهم جزء من استراتيجيتها لتوسيع نفوذها في منطقة البحر الأحمر اللي هي في غاية الأهمية الاستراتيجية. إيران عايز أقول لك إن هي عايزة تظهر كداعم رئيسي للمقاومة في المنطقة، سواء في فلسطين أو لبنان أو اليمن. لكن مع تصاعد الضغوط الدولية والعقوبات الاقتصادية، إيران بتواجه تحديات كبيرة جدا. أمريكا بعد ما ترامب مسك زودت الضغط على إيران بشكل غير مسبوق، وعملت إجراءات عشان تضعفها، بما فيها فرض عقوبات على القطاع النفطي الإيراني اللي هو المصدر الرئيسي للإيرادات. في لبنان وسوريا الأوضاع مش أفضل حاجة. لبنان وسوريا دخلوا في مواجهات عنيفة جدا مؤخرا، خصوصا على الحدود. بسبب ايه؟ بسبب الخلافات السياسية والمصالح المتضاربة من خلال الميليشيات المدعومة إيرانيا، وتستمر إيران في دعمها لحزب الله وغيره من الجماعات المسلحة لفرض سيطرتها على الوضع في لبنان وسوريا. إيران بتشوف إنه من خلال الجماعات دي تقدر تضمن وجود قوي في البلدان دي وتوسع من نفوذها في المنطقة. الجيش اللبناني بالتعاون مع الجيش السوري دخلوا في تبادل إطلاق نار متكرر في الأشهر الأخيرة على الحدود بين البلدين. في الفترة الأخيرة استخدم الجيش اللبناني المدفعية الثقيلة والصواريخ ضد مصادر القصف من سوريا. ده معناه إن كل طرف منهم هو مش قادر يتراجع، وكل طرف بيعتبر نفسه في مواجهة مع الآخر. إيران من خلال دعمها لحزب الله في لبنان بتشعل نار الفوضى في المنطقة وتدير الأمور من خلف الستار.
اما في فلسطين حماس بتحاول تلعب دلوقتي دور مهم في الصراع جدا، لكن الوضع تغير بشكل كبير. حماس دلوقتي تحت ضغط كبير من الدول الكبرى خصوصا من امريكا. في المباحثات الامريكيه مع حماس في الدوحه، حماس وافقت على كتير من المقترحات الامريكيه بما فيها اولويات جديده للاسرى والجثث، لكن الجناح القطري التركي في حماس هو اللي بدأ يسيطر على الوضع في غزة، لكن الجناح الإيراني بدأ يفقد نفوذه هناك. إيران كانت على مدى سنوات تدعم حماس فصائل تانية من فصائل فلسطين المسلحة، لكن مع تغير الوضع في المنطقة ومع زيادة الضغوط إيران بقى تأثيرها على القضية الفلسطينية أقل. حماس دلوقتي بتلعب على الوينجين بالبلدي وبتحاول التفاوض مع الكل، لكن الوضع هيفضل معقد ومش سهل خالص بالنسبة لإيران. في أوروبا بقى الدنيا خربانة. وزير الصحة في ولاية بافاريا الألمانية حذر من إن أوروبا مش جاهزة للحرب، وقالت إن القطاع الصحي في أوروبا مش مجهز لمواجهة أي تصعيد عسكري كبير. ده بيعكس حقيقة خطيرة، وهي إن أوروبا على الرغم من قوتها الاقتصادية والعسكرية إلا أنها معتمدة بشكل كبير على الحماية الأمريكية من خلال حلف الناتو. الانسحاب الأمريكي من حلف الناتو أو حتى تقليص دوره في الدفاع عن أوروبا بيخلق حالة من الفوضى في القارة. أوروبا نفسها مش قادرة تتعامل مع تهديدات زي الحرب في أوكرانيا، وده بيخليها في موقف ضعيف قدام التهديدات الكبيرة في المستقبل. أما في روسيا فالوضع مختلف، رغم التهديدات المستمرة من الغرب بخصوص غزو روسيا لأوروبا، إلا أن معظم الخبراء السياسيين بيشوفوا أن ده مجرد تهديدات إعلامية عابرة. فروسيا مش مستعدة للحرب مع أوروبا أصلاً. الاقتصاد الروسي مش هيقدر يتحمل أي حرب جديدة خالص، خاصة مع العقوبات المفروضة عليه بعد الحرب في أوكرانيا. بوتين نفسه عارف أن أوروبا مش سهلة وأنه مش قادر على هزيمة القوى الغربية بشكل منفرد. في النهاية دي كانت كل الأخبار المهمة اللي لازم تعرفها النهاردة عشان تكون عارف كل الأحداث رايحة على فين. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من قناتكم المميزة الحدث الأخير.